هذه هنا يمين. هاي الام العراقيه اللي جايبه غساله وجايه شلون رحمة تشمها؟ ايتام وقاعده اجار وفرق هاي جبت الغساله من الرجال ما عندي يعني جبتيها بالدين؟ اي والله بديت. على مود غسول الملابس مال المظاهرين صار لهم اسبوعين محافظات جايين ما حد ما خاف الملابس. بتولي عمرك الله يحفظك. فيهم على الله يحفظك ان شاء الله. الله يحفظك. العافيه احنا امهاتهم. والله والنعم احنا منك. امهاتهم والنعم. واخواتهم الكبار. والله والنعم منك. لازم هاي واجبنا. بارك الله فيك. هذا واجب. بارك الله فيك. كل السياسيين. وزعت فراغ من العباس الله يسلمك. والله والنعم منك. العباس يوظف هاي المظاهره ويحضر على الشباب. ان شاء الله تفضل جنبك. الله يسلمك. كلامك يزبط الجلد.